السلام الخوت، كما كتشاهدوا معنا هذا الريدو هذا خاسر، بقات عليه السماطي وناقصين واش 3 لامات في الطول، وريدو قديم شويه. داكشي علاش درنا دابا المول الدار، قلنا ليه ودي راه خاصو يتبدل مع الوقت. قالك اودي عقدي ليا الغرض هادي بانيليات من بعد نبدلو. احنا دابا خدامين فيه كما كتشوفوا، واخا طولنا السماطي خاصينو تقريبا 3 لامات باش يلا يكون العبار ديالو هو هداك. المهم حنا استاشرنا مع هاد القضيه ودرنا ليه السماطي طوال، ولكن هو مع الوقت غيبدلو ان شاء الله. شي الريدو كيبان لكم مهلوك شويه، داكشي علاش. المهم قضينا ليه